هيدا تبع الاخبار. هيدا يعني انا جاد غصن. هلا تبع. تصدق كنت اهضم لو بقيت بالاخبار؟ تبع هيدي قيمتي بالاخبار. قد ما قيمتي كانت كبيرة كان بدنا بالاول هيك نكتب باسم البرنامج تبع بالكبير. هيدا تبع الاخبار بالحلقة الاخيرة مع جاد غصن، الاربعاء 10:30 المساء على الجديد.